السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس وما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. على بالي البارح ما كاش اللي ما شافش فيكم هاد la vidéo خوتي اللي انتشرت بقوة على منصات التواصل الاجتماعي، وتبين باللي هاد الفيديو خوتي تاع العام الماضي البكالوريا 2024، والحادثة هذه صارت في ولاية تيزي وزو بلدية عزازقة. السيد سرح مور الحانوت قال لكم ما نعرفه ما يعرفني، يعني دخل عنده par hasard قال له شوف لي. والسيد هذا اللي نشر الفيديو شوفوا في التعليق تاعو قال باللي ما قدرش ينسى هذاك النهار، يعني كل ما يتفكر النهار هذاك اللي حمود شوك. وخونا هذا باين مع ال résultat تاع الباك تفكر الحادثة هذيك، ينشر الفيديو البارح مع ال résultat تاع الباك. وشتو التفاعل يا خوتي اللي تلقاه هاد la vidéo على مختلف المنصات. وإلا شفيتو في الفيديو البارح قلت لكم باللي هاد الشاب راح يتضامنوا معاه بزاف جزائريين، وبفضل الله عز وجل شوفوا واش داروا له بعض الصفحات خوتي، يعني ما هادو اللي بانوا برك، ما حبيتش ندير كلش. هاد الصفحة قالت لك راح تهدي للشاب هذا هاتف، وراهم جابوا كامل المعلومات عليه، سما دوك يعيطوا له وباذن الله يلحقوا له الامانة ديالو. وهاد الصفحة تاني كيما راكم تشوفوا قررت تمد له هاتف ذكي مع حاسوب يعني كمبيوتر من اخر طراز. وخونا يوسف عبد السامع على بالي تعرفوه تاع تيك توك هذاك، هو تاني كان يحوس على الرقم ديالو. وهذا خونا طلب من الجزائريين اللي دايرين اشتراك قال لهم نديروا كامل يد في اليد ونشروا له طوموبيل على شلاله. يا خويا بارك الله فيهم كامل الجزائريين، والله غير يا خوتي غير صح رجال. وهذا اخونا قالوا اذا تعطي له يا صاحب الصفحة اذا تعطي له هاتف متوسط ما يشقاش، قالوا تما قلنا احنا نزيدوا لك وجيب له تليفون شباب. شوفوا يا خوتي والله العظيم غير يعجز اللسان عن التعبير، المغزى كامل من هاد la vidéo خوتي. هنا الانسان يعرف باللي رزقك تديه. شوفوا الانسان هذا جاب الباك العام اللي فات، الله اعلم دوك شحال جابو، المهم فرحه صغيرة. وبعد سنة من الحادثة هذيك شوفوا رب العالمين كيفاش سخر له هاد خونا هذا يا صاحب المحل، partagea الفيديو تاعو par hasard هكذاك. شوفوا كيفاش تلقى تفاعل هنا باش تعرفوا بلي خوتي الناس هذه اللي راهي تشطح ودير يعني عفايس ماشي مليح في تيك توك ولا في الفيسبوك ولا، شوفوا الرزق تاعكم كيحب يجي يعني بسجده واحدة. شوفوا رب العالمين. وانا على بالي باللي الجزائريين كامل عجبتهم السجدة، ماشي زعما الفرحة تاع البكالوريا ولا، عجبتهم السجدة تاع الانسان هذا من الفرحة. وزيد ثاني كي راح صافح صاحب المحل، يعني تربيه ودين واخلاق، بسم الله ما شاء الله. المهم خوتي درنا هذا الفيديو باش نبينوا للناس والمتابعين تاعنا باللي هذا الفيديو قديم تاع العام اللي فات، وشنو المغزى كامل من هذا la vidéo. السجدة تاع خونا هذاك هي اللي اثرت في الجزائريين كامل 58 ولاية، c'est pour ça عاودنا درنا عليه هذا الفيديو باش نوضحوا لكم باللي جميع انسان كتب له ربي الرزق تاعو يديه باذن الله عز وجل. هكذا خوتي. المهم اذا عجبكم هذا la vidéo ما تنساوش تخلوا لنا j'aime وارائكم في التعليقات، وهكذا نكونوا رانا لحقنا نهاية la vidéo. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يفارقنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.